مغني صباح الخير. يا صباح الخير اخويا. ولد عمي كي راه صاري لك؟ ها كي راه صاري لي هاك. ما بان عليك خبر ولد عمي. يا خويا انا راني هنا ولا تقول لي تبقى تلي في الشوايع. التليفون هنا خويا نعيط له في التليفون ما ترفدش. عارف كي صاري لي انا قاعد ندير un programme، نتمشى بال programme. واه انا ما عنديش هذيك الهمجية. منظم المغني صافي يعجبني انا المغني. même التوفيق كي راك لاباس. même في l'hygiène de vie في الماكلة وكلشي تاع منظم مغني. نخرج هذيك الخرجه نزغد هذيك الزغده هيا ونجي ونرتب ديك العيه في المويه باردة. والله لا عندك الصح. نرتب اخويا ونقعد انا ها في هذيك هايم باش فيها شا باش فيها شا ولد عمي والو. اخويا توحشوك les DZ. الله يسلمهم. والله لا توحشوك les DZ. قالوا لي مغني كي راه صار له واحد يقول لي عطيني numéro التليفون تاعه. على بالكم مغني راه شايع من نهار اللي جا بجاية، من نهار اللي داو له شواده نواضره الناس كاع راها très demandée. واحد جبت عليهم النواظر والله العظيم جبت عليهم وكنت ما نقعدش معاهم. وراني واحد صاحبي نواظر تاعه قلت له صاحبي قلت له كي نتفكرهم تجيب لك واحد. قلت له نجيب صاحبي واحد هنا نجيب واحد. نبقى نكدد يا صاحبي قلت له دروك هذه وين ما نقدر نخلي نواظر هذه حاله. صارت لك كيما نهار الصيف. صارت لك كيما نهار الصيف. نهار الصيف زوج تاع نواظر. خليت تعشوهم وخليت دروك نسيت النواظر في الدار. والله عندي problème تاع النواظر. عندها مشكلة مع النواظر المغني. كنت انا قاعد نتمشى شفت ال signal طايح. ما قاعدش تشوف غاية الضباب. فكرت النواظر عاد وليت للدور ونفدهم ومنه problème مانيش عارف ندير لهم خيط. دير لهم خيط. علقهم كيما كانوا يديروهم يعلقوهم. نيشان ولا لا نيشان. ايا كل واحد خاطره واحد يقول لي عطيني numéro التليفون تاعه، واحد يقول لي عطيني فيسبوك تاعه. مرحبا خويا مرحبا. ايوا قلت لهم انا تنسقسي المغني. بابنا وشكاير فيها والو. كان اللي يبغى يسقسي عليك، كان اللي يبغى كل واحد كيف راه فاهم. نيشان معرفة الرجال كنوز. معرفة الرجال مليحة. بارك الله فيك. وإنسان يعرف الناس الزينين. Exactly. والحمد لله الله يخلينا مع الناس الزينين. امين يا رب العالمين. تحياتي لهم ناس جماعة DZ. جماعة DZ راهم اليوم الحد. والحد اليوم تسمى week-end. داخلين في العطلة. وريكو كان يستشفى فيا قال لك اسمع خدام اليوم. ايه مسكين. La reprise. يقول لها صحيح يقول ما عندها ما تشوف راني ندور كي العوايد. ياه ولا عندكم بغيت نخلعك راني في وهران ندور. Oui هذيك الخلعة الواعره. يبقى يخلع ماشي خدام اليوم في وهران. ويا اما مسكين جيبي لي قهوة في اللوطو. راك عارف وراك عارف DZ. DZ قلبك حامي. قلبي حامي. يعجبني قلبي كي قلبك حامي خويا تبغي ياه مبطر كي العود من العين. امين يحفظك ويسترك من العين ولدي. اخويا توحشنا القهوة تاع المغني، توحشنا دراهم المغني. هذا وين خرجنا من الخدمة. المغني راه يشعل بالاحمر المغني مسكين. راه يسنتر يا guitare la guitare. دابا هذيك تاع الاندلس راه يضرب. واحد قال لي هذاك تاع بومرداس تاعنا تاع les parasols والله حط لي commentaire. والله قال لي يا درا هذاك دبرت له الجوق ولا لا قول لها الصبر ولا رانا عندنا préparons. هكا كي سميتها لها هذيك كي سموهم غادي يجوا عنده. صحاب قلت لهم بصح نجيبهم له من تما قريب له من تما ويعرفوا الجو تما ويعرفوا على حساب المناج. كندوهم له منا ينغبنوا يغبنوا في الارض يغبنوا في الجو يغبنوا في كل شيء. الجو Exactly. جيب له الشبيبة من تما خلصهم كيسموهم حاجة كيقولوا لهم عارف الاوركاس ولا كيقولوا لهم لا سميتهم عطيتهم اسم نسيت كي قلت لهم والله لا راحت لي تاع الاخرين الشوق ماشي كي سميتهم لي كي سميتهم لك كي قلت والله ما نسيت. والله راني ناسي ثاني كنسيت قد تفكرني فيتي انا. خويا يصبر وسي. ان الله مع الصابرين. يصبر Voilà. على بالك هذيك البلاصة والله العظيم اللي داروا فيها جات هذيك البلاصة وين كنا مجمعين بومرداس la plage هذيك تاع ال dauphins ولا شي. جاو داروا واحد الحصة اذاعية تما. ايوا تاع la plage تاع الصيف تاع منا يحكوا على الصيف يجيبوا les chanteurs منا les grands chanteurs. صاحبي قلت لهم كنت طحت بكم النهار اللي كنت تما. بلاصتك الميكرو بلاصتك. نقدم نفسي ومنا وندخل معاهم في الاخر. ان شاء الله. او اللي اشتكى. ثاني artiste مغني. ونحكوا لهم على التاريخ الاخرى، الموسيقى، الثقافة. الثقافه، نطلعوا منا ولا منا. يا دبرنا على قهوة شابه، نتقهوى، نضربوا اللي تكون فيها la CAPS، وردني راني خدام انا. هيا قال لي مسكينه، هيا قلت لك شفتهم دايرين حصة تما اذاعية تما. هيا وقعدوا في هذيك البلاصة بعدا. رشقه الشابة هذيك، لا فكرتني بهاد les émissions تاع بكري هادو. تاع يديروا en direct. en direct. مليحة رشقه الشابه، شكون اللي يعقل عليهم؟ تما نجيب لها ال partie تاع ياه مع يفوتوها منا في الاذاعة منا، هيا ونفيشطها له تما. فيشطها له. هذيك الوطية. فيشطها له. هذيك الوطية. ندير لها الفيشطه. ردها لها غبرة تما. راك معايا؟ لا غبرة تما، ويجوا ماشي تما كاع اللي راهم هذوك اللي راهم في راهم يبحروا، جو تما يديروا هذيك الحياة من الطاك. رقابو. وفركت لها الحية. هي هذه هي، وندير لها ال publicité. Oui، لا والله لا ينشط مغني، تعطيه الميكرو، اعطيه الميكرو خليه. هذوك عجباش. C'est pas donné à tout le monde الفيشتا، la fiesta. الفيستا. غير واحد يدير الفيستا ولا؟ شفتها في اخرى، في هذيك brise de mer هذيك. اوه بجاية، نسلموا على ناس بجاية. الموسيقى. ناس بجاية. Oui احسن. الموسيقى بلا جيتار. بلاصتك تما. بلا جيتار ودايرين بهم ويغنوا. بلاصتك تما بلاصتك. شي حاجة كبيرة. Oui. ياه. نيشان والله لا نيشان. حاجة كبيرة. الناس يحصولها يحصولها خويا. C'est des bons vivants. كل واحد يترشق في رشوقه. نيشان. ياه. كل واحد يلغي بالغاه كما قال لك. والله لا يحصولها خويا، ناس بجاية خويا. هذه ميلينيوم. عندهم le savoir-vivre خويا. ميلينيوم هذيك بدل. قهوة؟ واه. دبر راسك، المهم تكون فيها كابسول. راك تعرف القهاوي تاع هنا صايقه، بطل مغني كاع. انا مديرين فوضى، الحس بزاف. السؤال هذا الروبا ما دارتش كيما هكاك تاع الروشي هنا. راك عارف. CPR. ناس عطله. حكينا لنا على CPR بعد، هضرنا في CPR، كاش واحد يطيح في la vidéo CP حي CPR. هذه بني عامر يقول لها. بني عامر exactly. على بني عامر. ان شاء الله. وهذه هي CPR، راك تشوف lotissement جديدة هذه هنا هنا. CPR عندهاش بزاف، CPR بنيان كاع جديد هذا. ماشي قديمة. وجاية في بلاصة شابه ثاني. حدا في الجريح. وكان les pompiers، هذه l'école تاع les pompiers. Calme ثاني، calme. CPR. ما فيهاش حركة بزاف. Calme. هذه هي CPR. يبغي la tranquillité ويبغي منا يجي يسكن هنا، ما كان لا حس لا والو. ايوا هذه هي. اليوم la température شوية هودت شوية. الحمد لله يا ربي، الحمد لله ونشكروه. Oui. شوية شوية. الصباح انا رحت غادي نخدم 17 degrés، تاع ما مشناهاش 17 degrés، راه بالك شحال توصل في النهار؟ توصل 36 37، زعما رانا رحمه حنا 37 بالعباس. Profitو الصيف هذا هو خويا. هذا هو. لا ça y est déjà août، على بالك غير تفوت هذيك 15 اوت، من 15 اوت غادي ça y est. حاجة وقتها خويا. لا بصح الحمى normal، bizarre الحمى اللي كان تاع هذه السيمانة اللي فاتت، c'est pas normal. 40، هذاك شحال وصلت؟ نهار اللي كنا في عين دفله ملي كنا جايين 48 48 normal. بكري كانت 48 في الرقان، ماشي في هنايا في الرقان، وكنت راه فوق 60 على الشيطان. كلكو تراك عاد ربعه، راك في الربع، راك مليح. راني غاية. غاية. 45 بالعباس، 45 46. غادي من هناك تلقى 100. 100 degrés. بنادم يبقى يلقى، تحط طوير يلقى في يموت ولد عمي. والله انا 100 degrés. غادي تطلع ولا ما غاديش تطلع. Oui. لا بصح normal عادي. على بالك الصحراء ما يهمهمش السخانه. الصحراء كاع في بومرداس، صاحب الصحراء كاع في بومرداس. لا بصح المصغر بصح لا تما الكبار قاعد بين العادات تاعهم التقاليد، خاطيهم هذاك السينما ولا ديال البحر والنعم ويما. يا خاطي هو يقرا القران وراه في الخابيه دارق على الظل، الظل ويقرا في القران والصلاة صوالح منا والباز تاعهم هذوك ولادهم وكلش، ما عليش هذوك ياخذوا concours الكورات، ياخذوا منا يبدلوا شوية. كاينه قهوة هنا يا مغني؟ يا خويا راني عاد شفت واحد القهوة هنا، قهوة راك عارف، قال لك قهوة بن عباس راهم en pagaille. En pagaille، واه. اسمعني. واه. في كل بلاصة قهوة. هاي مختار. هذه مليحة ثاني هنايا. لا كاينه واحدة هنا في ال coin تبان لي. حاجة كيقولوا لهم هادو les bâtiments هنا مغني، هادو تاع التونسي هادو. هادو تاع تونسي هادو؟ تاع الكامبو هادو التونسي. كامبو. هذه هي الكامبو. هذه هنا. سموها؟ يا خويا كافي حاجة ضروري. ايه ولا هاي هنا لا متأسقل هنا؟ لا صغيرة. مغني يديك amiral مسكين. يديك غير في الكافيتيريا اللي ما نعرفوهمش. يا préparer روحك، préparer mission. داري غير diplomate. يا préparer روحك. عندنا mission، عندنا تاع des jours. عندنا déplacement مع le grand chanteur. تاع des jours خاطر ن profiter و خاطر يدخل. بصح حنا كي نتلاقوا على بالك، كي نتلاقوا صندوق trio في l'affaire. كاين رانا en réunion دروك. كاين هده واحدة اخرى. رانا réunion دروك انا. مغامرات. مغامرات amiral ومغني. مغامرات صاحبي. شي يديروا لنا شواده؟ واه مساكين. يا ودي تاع Cap Carbon. هادي يضحكوا هذوك شواده والله العظيم. غيبوها لك هكاك. ما جبت لهم والو مساكين، غضبوا. غضبوا لا غضبوا. قالوا لي شي ضرب شحال من كيلومتر وشي ضرب عندنا وما جبت لنا والو. ها الجزاء تاعك. اخويا حياة بدلت منا. الكامبو راك فاهم؟ الكامبو. كامبو. وفيها موزايا في قلبي، موزايا باردة. اللي راه في قلبك، اللي راه في قلبك الشربه. خالص مع المغني amiral شرب. عندها بلاصة تاع ظل هذيك كون غير يشدوها شوية. لا لا غير هنا. عندك لا صليح لا والو. والو والو والو. s'en fout. الحالة هذه شي السمش.